يمكن نسمح للبرانية يفوتوا علينا. كلنا واحد ان شاء الله. لا وقفوا معهم مدنية مع جيش، ما بينفعش. كلنا اولاد شعب واحد. صور، لا تصور. والله ابعد عن العربي بس يشوفونا. لا نثبت انه احنا الله يا شباب ما في شيء. يلا بس ما بس الشباب هيك في الشباب الشباب يعني كذا هيك. لا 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 تخاف، امبارح شعلنا شموع على الشهداء اللي ماتوا، ما تفكر. يا جماعة والله الفتنة نائمة، ألعن الله من أيقظها يا شباب. فوالله ان شاء الله ما بصير شيء خيو، والله حييكم. تجمعات يا اخي والله شوف ريقنا بشرف من بس احنا جينا نطمن مشان بكره نداوم ولا ما نداوم. حاول نضبط ضبط، قاعدين انه يا اخي اهتفوا اللي بدكم اياه جوا بدون ما حد بلا تخريب بلا شيء. لا لا ان شاء الله ما في شيء باذن الله.